اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم الناس الكل، نورتوني، ربي يفتح عليكم، ربي يرزقكم، ربي يجري قسمكم يا رب، يا رب يعطيكم ان شاء الله الخير والسعد، بركة الريح اللي قاعد يجري في السماء يا ربي ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله ربي يرحمنا بالغيث النافع يا ربي، يرحمنا بالغيث النافع. راهم صلي عني بي تردمنا تردمنا، اقسم بالله قدام داري، اقسم بالله براوة تراب، براوة تراب. الساعة قلت له يا توتو ما عادش نشريو تراب للمرمى، اهو شبعنا بالتراب ما شاء الله. باهي، انا حبيت نقول المرة اللي فاتت البنية على الانستغرام قالت لي تتا اللي ما عندوش كوشة كيفاش يعمل في البريك. اهو يعملوا في هذه الطاوه راهي ما هيش معفونه، لونها كحلة، يرحم بوكم لونها كحلة. اوكي، لا زيت لا حتى شيء، اوكي شيحه حتى قطرة زيت تحطها اوكي ها وترميهم كما قلنا، تدهنها هكا من فوق بقطيره زيت وتحط كعيبات البريك. المهم تبعدوا على المهم نبعدوا على القليان، المهم نبعدوا على القليان. هاكم ها هذه هي الطاوة، هذه كل حاجة هكايا شويين نعمل فيها. ها هاكم ريتوهم شي محلاها يجيو، هاكم ريتو شي. هذه شربتنا طايبة من الصباح، juste نسخن فيها تو، وها راني طفيت عليها محلاها. هذاك ثوم فيها، نحط لها برشا ثوم وبعد نقيمه في صحني انا وناكلو، ما نعطيهولهمش خاطر انا انانية في الثوم، انا نموت على الثوم ما نعطيهولهمش. غطينا عليها هذيك، غطيت عليها خاطرها طايبه، انا نطيب من الصباح ونرش من الصباح ونخليها ندور ندور ونحركها شوية، وتويكا نسخنها بالباهي ونغرفها في الدويقرات. اللي هذاك عيبتين 3 4 كل واحد وقسمه. ما هوش مقلي ما يهمنيش، حتى ياكلوا حارتين بريك، ما يهمنيش. وما نكذبش عليكم انا نقلي ناكل كعبه 2 بالسكته من توتو والشيخ. اش مش نعمل يا خويا، مش بركيبهم انا تعبه طول النهار وانا واقفة، طول النهار وانا نجري، طول النهار وانا نجري، ما ناكلش كعبتين هكايا بريك من الشويان نتاعهم. ناكل نعرفكم قاعدين تقولوا لي بالشفا ناكل، تعبه يا خويا الله غالب نعبي كريشتي. باش نعملوا هذوما مش نخبي منهم حويره لعقاب الليل، ما تقولوا لحتى حد، باش نخبي منهم حويره لعقاب الليل. ها هاكم راهو محلاهم ما شاء الله. وكما بدينا بالصلاة على النبي ننهيو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.